إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، إن عمر الإنسان في هذه الدنيا هو رأس ماله الذي إذا استثمره في طاعة الله جل وعلا كان يوم القيامة من الفائزين، وإن أهدره في الملاهي وضيعه في الشهوات والتقصير في الواجبات واقتراف المحرمات خسر يوم القيامة خسرانا مبينا. عباد الله، نحن في شهر عظيم، شهر فاضل كريم، لله فيه نفحات عظيمة وعطايا كريمة، للصائم فيه دعوة مستجابة، وذلك كل يوم، ولله فيه عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. من صامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن حرم خيره فهو المحروم، ومن لم يغفر له في هذا الشهر فهو الشقي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. وقال صلى الله عليه وسلم: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له. وقال صلى الله عليه وسلم: بعدا لمن أدرك رمضان فلم يغفر له. فهذا الشهر أيها الفضلاء، هذا الشهر أيها الإخوة الكرام فرصة عظيمة، فرصة للمحافظة على الصلوات. هذا الشهر فرصة للتدرب والتمرن على قيام الليل. هذا الشهر فرصة للتدرب على الإكثار من تلاوة القرآن. هذا الشهر فرصة لمحو السيئات والذنوب الماضيات. هذا الشهر فرصة للرجوع إلى الله والتوبة إلى الله والقرب من الله. هذا الشهر فرصة عظيمة، فرصة كبيرة، فرصة ثمينة، فلا تفرطوا فيها عباد الله. يا باغي الخير، أقبل يا باغي الخير. أبواب الجنة مفتوحة وأبواب النار مغلقة، والشياطين مقيدة مربوطة، ولله في كل ليلة عتقاء من النار، وللصائم في كل يوم دعوة مستجابة. فاستثمروا رمضان، استثمروه عباد الله، استثمروا رمضان، استثمروا رمضان قبل أن ينتهي، استثمروا رمضان قبل أن ينتهي فإنه سريع الارتحال. استثمروا رمضان فما ندري لعله آخر رمضان ندركه. استثمروا رمضان فإنه فرصة عظيمة لا ينبغي للعاقل أن يفرط فيها أو يتكاسل فيها. وهذه وصايا أيها الكرام، لعل الله تبارك وتعالى أن يكتب لنا وإياكم فيها الانتفاع، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الوصية الأولى: لا يشغلك أيها المسلم عن الصلاة شاغل، لا يشغلك عن الصلاة المفروضة شاغل،
لا في رمضان ولا في غيره، فهي أعظم العبادات، وهي العمود الذي يقوم عليه دينك، وهي أول ما تسأل عنه يوم القيامة، وهي التي إذا صلحت صلح سائر عملك، وإذا فسدت فسد سائر عملك، وهي التي من حافظ عليها كانت له نوراً وبرهاناً ونجاة يوم القيامة، ونجاة يوم القيامة، ونجاة يوم القيامة. ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نور ولا برهان ولا نجاة. وحشره الله مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف، وهؤلاء سادة الناس في الإعراض عن الله تبارك وتعالى. فإياك أيها المسلم، إياك أن تتهاون بالصلاة، إياك، احذر أن تتهاون بالصلاة، فلن تأتي بشيء من الطاعات أعظم من الصلاة، فلن تأتي بشيء من الطاعات أعظم من الصلاة، ولن تقع في شيء من المحرمات أعظم من تركها والتفريط فيها. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. فانتبه أيها المسلم، انتبه، تيقظ، واحذر من النوم عن الصلوات، احذر من النوم عن الصلوات في نهار رمضان، فإنه ذنب عظيم يغضب الله سبحانه ويجلب سخطه وعقابه. فلن تتقرب إلى الله في رمضان وأنت مضيع للصلاة، ولن تكون من المتقين وأنت مضيع للصلاة، ولن تكون من الصالحين وأنت مضيع للصلاة، ولن تصوم الصيام الذي يحبه الله إلا بعد أن تلتزم بالصلاة وتحافظ عليها. ومن ضيعها فقد ضيع دينه، ومن حفظها فقد حفظ دينه. الوصية الثانية أيها المبارك: عليك بقيام الليل في رمضان، ولا يأتي عليك ليلة لم تصل لله ما كتب لك فيها، فإن قيام الليل أيها المبارك شرف للمؤمن. قال جبريل عليه السلام: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل. اعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل. شرفه يعني رفعته، شرفه يعني رفعته وعلو كعبه. واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس. وعن عبد الله بن أبي قيس قال: قالت لي عائشة رضي الله عنها: لا تدع قيام الليل، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدعه، وكان إذا مرض أو كسل صلى الله عليه وسلم صلى قاعدا. وقد سئل صلى الله عليه وسلم قيل له: يا رسول الله، أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟ قال: أفضل الصلوات بعد المكتوبة صلاة الليل. وقال صلى الله عليه وسلم: إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك في كل ليلة. وقال صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى في كل ليلة فيقول: أنا الملك أنا الملك أنا الملك أنا الملك، هل من داع يدعوني فأستجيب له؟ هل من سائل يسألني فأعطيه؟ هل من مستغفر يستغفرني فأغفر له؟ هل من مذنب يتوب فأتوب عليه؟ من ذا الذي يسترزقني فأرزقه؟ من ذا الذي يستكشف الضر فأكشفه عنه؟ قال: حتى يضيء الفجر. فلا تفرط في هذه المنح العظيمة أيها المبارك، اعزم عزيمة صادقة على أن تقوم ليالي رمضان كلها، اعزم على أن تقوم ليالي رمضان كلها. قال صلى الله عليه وسلم: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، يعني من قام مع إمامه في صلاة التراويح فله هذا الفضل العظيم
يكتب له قيام ليلة، وإن كان نائما على فراشه يكتب له قيام ليلة، وإن كان قاعدا مع أهله يكتب له قيام ليلة، وإن كان جالسا مع أصحابه. وهذا ثواب عظيم لا يناله إلا من صلى مع الإمام حتى ينتهي من الصلاة كلها. وهذا فضل عظيم وثواب جزيل على عمل يسير. والموفق من وفقه الله، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. اللهم وفقنا وبارك لنا في رمضان، اللهم وفقنا وبارك لنا في رمضان، اللهم وفقنا وبارك لنا في رمضان، ونسألك العون فيه على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام، ونستجير بك من عذابك، ونسألك جنتك يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، الوصية الثالثة عباد الله: إن للدعاء في رمضان منزلة عظيمة، وعلينا أن نعرف قدر الدعاء في رمضان، علينا أن نعرف فضل الدعاء، علينا أن نعرف مكانة الدعاء، علينا أن نكثر من الدعاء، أن نبتهل إلى الله سبحانه وأن نلتجئ إليه، علينا بالانطراح بين يدي الله سبحانه، علينا أن لا نفرط في شأن الدعاء، لأن شأن الدعاء عظيم أيها الإخوة. شأن الدعاء في رمضان عظيم، فالصائم في عبادة، وخلوف فمه أطيب عند الله من ريح المسك، ويستجاب دعاؤه ما دام صائما. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: 3 لا ترد دعوتهم، وذكر منهم الصائم حتى يفطر. قال أهل العلم: وأما الوقت الذي يستجاب فيه الدعاء في رمضان فالظاهر أنه في حال الصيام، يعني ما دام صائما، ما دام ممسكا عن الطعام والشراب إلى أن يفطر. قال الإمام النووي رحمه الله: يستحب للصائم أن يدعو حال صومه بمهمات الآخرة والدنيا له ولمن يحب وللمسلمين. فنهار رمضان أيها الإخوة فرصة للدعاء والإلحاح على الله جل وعلا، وسؤاله من خيري الدنيا والآخرة. والله جل وعلا يحب من يدعوه ويستحيي أن يرده، ويرفعه بهذا الدعاء درجات عالية في الجنة. فإنه سبحانه لما ذكر لنا طرفا من أخبار أنبيائه ورسله الذين رفع مقامهم وأعلى شأنهم، قال بعدها: إنهم كانوا يدعوننا رغبا ورهبا. وقال صلى الله عليه وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. فلا تغفلوا عن الدعاء أيها الكرام، لا تغفلوا عن الدعاء حال الصيام، لا تغفلوا عن الدعاء، فكم من أمنيات تحققت بسبب الدعاء، وكم من حاجات قضيت بسبب الدعاء، وكم من هموم فرجت بسبب الدعاء، وكم من ديون قضيت بسبب الدعاء، وكم اهتدى أقوام بسبب الدعاء، وكم من مرضى شفاهم الله بالدعاء، وكم اعتق الله أقواما من النار بسبب الدعاء. الدعاء عظيم أيها المسلمون، الدعاء عظيم وأثره كبير، ومنزلته عند الله جليلة. ومن سأل الله ربح، ومن توجه إليه غنم، ومن رفع إليه يديه فقد ظفر بمطلوبه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إذا أراد الله بعبده خيرا ألهمه الدعاء. إذا أراد الله بعبده خيرا ألهمه الدعاء. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: من ألهم الدعاء فقد أريد به الإجابة. وإذا أعطى الله عبده هذا المفتاح
وإذا أعطى الله عبده هذا المفتاح فقد أراد أن يفتح له. قال سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فاللهم اقبل صيامنا وقيامنا، اللهم اقبل صيامنا وقيامنا، وبارك لنا في رمضان واجعلنا فيه من الفائزين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعتقنا من النار، اللهم أعتقنا من النار، اللهم أعتقنا من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الناجين، اللهم اجعلنا ممن رضيت عنهم، اللهم اجعلنا ممن قبلت أعمالهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تكلنا إلى حولنا ولا إلى قوتنا، اللهم لا تكلنا إلى ضعفنا. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم اقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حرم وجوهنا على النار، اللهم حرم وجوهنا على النار، اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم إنا نسألك مرضاتك، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، ونستجير بك من النيران يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل معنا يا ربنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا ويسر أمورنا وثبت على دينك قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.